بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. وش راكم يا حباباتي؟ وش راكم يا صحاباتي؟ اليوم راني جيتكم بهذا الفيديو الخفيف الظريف اللي هو عبارة على مجموعة من الصور اللي فيه الأعمال نتاعي، فيه الخدمة نتاعي تاع اللي تخص العيد الكبير في القناة، يعني من أول ما بديتها. علاه راه عندي مشكل يا البنات في تحميل الفيديوهات، على ديك اللي راكم تشوفوا عندي ندرة ولا نقص كبير في تحميل الفيديوهات ولا في ال partage تاع الفيديوهات. عندي مشكل ما عرفتش كيفاه نحلو، يعني اللي تشوفني من اصحاب القنوات ولا اللي تعرضت لهذا المشكل تدبر عليا كيفاه تخلصت منه. عندي قدام من فيديو حبيت نبارطاجيه معاكم ما حبش يفوت لي. المهم قلت باه ما ينقطعش الاتصال ولا التواصل ما بيناتنا، حطيت لكم مجموعة من الصور. تصوري يفوتوا لي يا البنات الفيديوهات ما يفوتوليش، مانيش على بالي. حبيت مهم نكون كاينه في الصورة بالفيديو هذا الى حين يعني حتى يتحل المشكل هذا. والله راني في صراع كبير مع الفيديوهات، مع مشكل، يعني جاني واحد المشكل مانيش à l'aise، ما عرفتش كيف نحط لكم، ما عرفتش كيف نبارطاجي لكم. والله اخر فيديو قعد 3 ايام هو يتبارطاجا باه طلع وباه وصل لكم. الله المستعان، مانيش عارفه المشكل هذا منين جاني. المهم ان شاء الله يا ربي تنحى لي المشكل هذا ونتواصلوا ما بيناتنا. المهم انا حبيت ندير لكم الفيديو هذا باه نعيد عليكم، en cas ما نقدرش نفوت لكم فيديو ولا حبيت باه نقول لكم صحة عيدكم صحاباتي حباباتي، وان شاء الله تعيدوا بالصحة والهنا، وان شاء الله تكونوا كل عيدتوا كل حين تذبحوا ان شاء الله يا ربي. واش نقولوا، واللي ذبحوا ان شاء الله تاكلوه بالصحة والهنا، وما تنساوش الزوالي، واللي ما ذبحش ماهيش نهاية العالم، ما عليهش، ما تحزنوش كي ما تذبحوش، ما شافش فيها ربي الخير وخلاص. كل شيء راه مكاتب من عند ربي العالمين، واش قدر لنا ربي نعيشوه، هذه هي. والله خرجت البارح يا البنات هكذا نشوف يعني واش كاين في السوق واش ما كانش، يعني لاحظت الحوانت تاع الألبسة تاع الأطفال اللي كان تزاحم عليهم في العيد الصغير، وكانت الناس يعني في مشاحنات على اللبسة تاع العيد. ما كانش اللبسة ديك الله الله الغالية، ما كانش راه يشري فيها. الحوانت راهم فارقين. تاع الكاطو ثاني كيف كيف، حاجة خفيفة برك. يعني العيد الكبير هذا ربي يجيب الخير، ربي يجيب الخير برك. اللي شرا مذبوحة العيد ما قدرش باه يروح يتعنتت للبسة وللكاطو من المذبوحة، ما يزيدش يلحق فوقها. اللي ما شراش هاو زوالي اكيد واش راح يلحق، هاتو لا اخطف لبسه ولا كسوه ولا زوج لوليداتو، يشري شوي لحم قيس ما يشويو ويسكت الولاد، وهذا ما كان. مع انه راهي سنة كما قلت لكم في الفيديو اللي فات نتاع خروف العيد، السنة هذه راهي اصبحت كيفها كيف الحج لمن استطاع اليه سبيلا. الزوالي عاد ما كانش في الحساب طول، عاد ما كانش المسكين ما يعيدش، الله المستعان. ارخص خروف راه 7 ملايين، والزوالي منين راح يجيب؟ ليك ربي، ليك ربي يا الزوالي، وهذا ما نقولو. هذه هي البنات واش حبيت نقول لكم. القناة راهي فيها، شوفوا الحوايج اللي تخص العيد الكبير كلها راني درتهم لكم في الفيديو هذا. عندي الحلويات، عندي الوصفات تاع العيد الاضحى تاع اللحم، وبربي ان شاء الله اذا صلحوا لي الفيديوهات في العيد هذا ثاني راح نزيد نبارطاجي معكم. يعني تقريبا انا كنصيب كل يوم نحط لكم. عندي مشكل هذا راه ضيق لي روحي والله، نبدا كل يوم يطيب، كل يوم داخل في الكوزينة، مانيش عارفه الفيديو عفوا المشكل هذا لا يتحلي ولا ما يتحليش. يعني ساعة ساعة على ساعة البنات نطيح فيه، ساعة على ساعة يجيني المشكل هذا، ونحاول مانيش على بالي كيفاه نديرو. ساعة نفرق مساحة التخزين، ساعة كما نقولوا نحي الفيديوهات اللي منزلتهم في اليوتيوب، تنقص لي شوية مساحة التخزين، بصح دوك مساحة التخزين راهي فارقه، يعني ما فيهاش هكذاك. والمشكل هذا راني نعاني منه، سواء يجيني تحديث تاع التليفون. دبروا عليا برك يا البنات وقولوا لي واش لازمني باش نتخلص من المشكل هذا. صدقوني الفيديوهات الاخرين درتهم لكم بطلوع الروح، 3 ايام في فيديو، دوك خلاص حسبتهم باه نبارطاجي فيديو لازم يكون 3 ايام، اليوم الاول الثاني الثالث، تعرف تخرج روحي والله تعود راح تخرج روحي. وسواء ما يتحملش نهائيا، يعني يحبس التحميل تاعو، نزيد نعاودو حتى نوصل للنهار الثالث هو باش تبارطاجي لي الفيديو. الله المستعان، ما لقيتش حل للمشكل هذا، راه مضيق لي روحي، خانقني. شوفي البنات، راكش ما تعرفوا هكذا ولا، المهم تواصلوا معايا يا اخي. تعرفوني surtout كي عودوا المناسبات، يعني ن partager معاكم ديما، راني مشاركتكم tendance، الحاجة اللي راهي جديده، الحاجة اللي راهي كاينه. الله قال والله لقيتوني راني نخمم وصفات نتاع العيد الكبير كيفاش ندير معاها. المهم انا حطيت لكم الفيديو هذا برك باش ما تحيروش، على بالكم ما كي نطول نحط لكمش فيديوهات يجيوني اسئلة ياسر ويتواصلوا معايا حبيباتي ياسر اللي يشتيوني واللي يحبوني واللي والفوني. يعني حبيت ندير لكم الفيديو هذا برك باش نطمنكم. هذا هو المشكل اللي راه عندي برك، يعني الله المستعان ما كان والو. كي كان المجال مفتوح ما كنتش باخله، كنت ن partager معاكم بالتقريب نهار بنهار، يعني كي يقبضني تفنيين هكذا ولا نكون مانيش قاعدة، نهار الثالث نحط لكم فيديو. يعني كي قلت شوفوا يا البنات، شوفوا يعني الدنيا مكاتيب صح، قلت جاني الصيف وخلاص الولاد راح يقعدوا عطله، وراح نقعد كيما نقولوا راح نتهنى من المشكل ديك تاع القراية، هاني قريت وهاني التمرين الفلاني وتحضير ومنا. قلت جاني الصيف دوك نقعد قاعد قناتي ونعود كل يوم ن partager فيديو. شوفوا يعني والله اللي يحسب وحده يفضل له، صح، يعني كيما يقولوها ناس بكري، حسبت وحدي ها وفضل لي، كان لي ربي فيديو ما يعود يطلع لك. مانيش على بالي، الله المستعان. ندعي برك البنات تحلي المشكل هذا ونكمل مع خواتاتي ومع حباباتي، وان شاء الله جديد راه عندي الله يبارك. عندي كيما نقولوا طلبيات نتاع كاطو تاع عراس، عندي تاع زيادات، عندي شوفوا يعني سبحان الله تعطيل. راني على بالي انا كل ما يسهل لي ربي امر هكذا تجيني تعطيله في حاجة واحدة اخرى. المهم شوفوا يا البنات، عندي الميني مطلوع راني مديرته لكم، مطلوع ثاني الكبير راه كاين، ولا الخميره كما نقولوا احنا ناس بريكه. عندي الوصفات كنت درت لكم في العيد اللي فات، درت لكم البربوشه تاع العيد، زيدوا درت البكبوكه، درت العصبانه، درت les côtelettes ثاني اللي يطيبوا في كوكوطه. عندي وصفات اللي تنفعكم، وراح نزيدكم بربي ان شاء الله حوايج ياسر، يعني مانيش حابسه. ادعوا برك ربي يتحل المشكل هذا. والله لقيتوني نخمم وراني نشري ونحط وحندير هكذا وراح نصور هكذا ونحسب افضل لي. والله انا كي نشوفكم في التعليقات تقولوا لي وصفاتك راهم ناجحين وجربناهم، وخاصة الكروكي ولا المحكو اللي جاتني عليه تعليقات ياسر، ولا تواصلوا معايا حتى في الماسنجر، وكاينين اللي الله يبارك عاد يخدموا فيه، يعني عندهم مصدر رزق الحمد لله يا ربي. دعوه الخير يا البنات هذا ما نحتاج من عندكم، ادعيوا لي دعوه تاع خير اللي دارت اي فيديو من فيديوهاتي وصلح لها، وخاصة اصحاب المشاريع اللي عادوا يخدموا به، ما تنسونيش بدعوة الخير، الشفاء ثم الشفاء ثم الشفاء، خاصة في هذه الايام المباركة، ايام تاع الصوم. ان شاء الله راكم تصوموا يا البنات، وان شاء الله ربي يتقبل منا ومنكم صالح الاعمال وكل الطاعات ان شاء الله، وكثروا من الدعاء. ما تنسونيش يا البنات، ردوا بالكم، قولوا هكا يا ربي ورد البركيه، يعني نحسبكم عند ربي، يا ردوا بالكم تنساوني. ودروك ما بقى لي الا نقول لكم صحة عيدكم يا حبيباتي ويا صحباتي، تعيدوا بالصحة والهنا ان شاء الله، ويفوت عليكم ان شاء الله يا ربي كيما يحب خاطركم. ما تحزنوش اللي مش رايحين يعيدوا، ما تحزنوش اخواتاتي، ما تحزنوش، هذه هي مقدرها ربي. ونتلاقاو في فيديو جديد باذن الله وصفاتي، واستودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.